اقسم لك بالله انت ممكن في 2025 انك تجيب شرط ال1000 مشترك بضغطة زرار واحدة وفي اقل من 24 ساعة. لو انت منشئ محتوى جديد على منصة اليوتيوب وعندك صعوبة في تحقيق شرط ال1000 مشترك، ممكن انك تجيب الشرط ده في اقل من 24 ساعة وبضغطة زرار واحدة. ايه ده يا عم هشام؟ ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ في حد بيجيب ال1000 مشترك بضغطة زرار واحدة؟ بس تعالى نقف هنا بقى ثانية واحدة واقول لك ايه اللي ممكن يعمله منشئ المحتوى اول لما يجي يبدأ على منصة اليوتيوب ويجي يبدأ ان هو يرفع اول فيديو على قناته ويلاقي حرفيا ان الدنيا صحراء. يجي يدخل مثلا قبل ما ينشئ القناه بتاعته، يجي يتفرج مثلا على قناه منشئ محتوى هو بيحبه، يلاقي ان منشئ المحتوى ده بيجيب مشاهدات، يلاقي ان منشئ المحتوى ده في زياده في عدد المشتركين عنده في قناته بشكل دوري، فيقول لك انا هعمل قناه يوتيوب ويقدم فيها الحاجه اللي هو بيحبها. ولكن هنا بتبقى الصدمه حرفيا بالنسبه له ان هو اول لما بيجي بيرفع اول فيديو على قناته بيلاقي حرفيا ان الدنيا صحراء عنده في القناه، ولا في مشاهدات ولا في مشتركين. وهنا بيبدا يقع في الكارثه اللي انا هقول لك عليها دلوقتي، وهي شراء المشتركين. شراء المشتركين حرفيا اكبر كارثه ممكن ان هو يعملها منشئ المحتوى على منصه اليوتيوب في بدايته. اول لما يتصدم بالحقيقه اللي هو اول لما يرفع اول فيديو ولا يلاقي عليه مشتركين ولا يلاقي عليه مشاهدات، بيبدا ان هو يتجه لاساليب غير شرعيه يقدر ان هو يجيب بيها ال1000 مشترك. والاساليب دي بتبقى هي في الغالب بتبقى شراء المشتركين. وعايز اقول لك ان شراء المشتركين ده اكبر كارثه انت ممكن تعملها في قناتك في البدايه. ليه يا عم هشام؟ انا هقول لك ليه. لان اول 1000 مشترك في قناتك هم القاعده الجماهيريه بتاعتك. انت لما تجيب واحد مشترك متفاعل مع قناتك احسن بكتير جدا من ان انت تجيب 10 مشتركين غير متفاعلين مع قناتك. فما تحاولش في البدايه انك تجيب ال1000 مشترك عن طريق الشراء او عن طريق التبادل، لان كده حرفيا ده مش عامل من عوامل النجاح اطلاقا. واحنا بنقعد بنتكلم بنقول يا جماعه ما حدش من فضلكم يعمل كده، وبتلجأوا ان انتوا تشتروا مشتركين وتشتروا مشاهدات وتشتروا ساعات، وتتفاجئوا بعد كده ان القنوات بتاعتكم ما بتنجحش، ان القنوات بتاعتكم انتوا بتنزلوا الفيديوهات مفيش عليها اي تفاعل. هيجي لكم التفاعل منين؟ انت دلوقتي واحد شاري ال1000 مشترك، ال1000 مشترك اللي يقول لك ان هم متفاعلين معاك، او اللي هيشتري لك ال1000 مشترك وهيقول لك ان هم متفاعلين معاك، صدقني وعلى تجارب كتيره جدا مع منشئين محتوى كتيره جدا، ده كده بيضحك عليك. لان مفيش 1000 مشترك بيجوا عن طريق الشراء بيبقوا مشتركين متفاعلين. فانت كده بتدمر قناتك وبتدمر اقتراحات قناتك وبتدمر خوارزميات قناتك وبتدمر تعبك وبتدمر مجهودك اللي انت بتعمله على قناتك، لان في الاخر مش هتلاقي مشاهدات ولا هتلاقي مشتركين. فما تحاولش في البدايه انك تلجأ للشراء باي حال من الاحوال، ولا شراء مشتركين ولا شراء ساعات ولا حتى تلجأ للتبادل. ليه بقى؟ لان اول 1000 مشترك دول هم القاعده الجماهيريه بتاعتك. القاعده الجماهيريه يعني الاشخاص اللي هتبدا ان هي تتفاعل معاك وتتفاعل مع قناتك، سواء باللايك او بالاشتراك او بالكومنتات او حتى بالشير على الفيديو او حتى بالديسلايك. الاشخاص دي هيبداوا ان هم يتفاعلوا مع الفيديو بتاعك او مع اي بوست انت بتنزله على المنتدى. كل ده ساعتها اليوتيوب بيبدا ان هو يشوف ان ده تفاعل ناتج عن شخص حقيقي. يعني دلوقتي يا عم هشام انا لو اشتريت كده اليوتيوب بيعرف ان انا اشتريت؟ طبعا بيعرف ان انت اشتريت. امال التحديثات الكتيره جدا اللي بيعملها اليوتيوب دي بيعملها بناء على اساس ايه؟ ما هو بيعملها عشان يبقى متبع كل حركه وكل حاجه بتحصل في القناه بتاعتك ويبقى فاهم الدنيا فيها ايه. لان في 2025 لازم انك تهتم بان كل حاجه بتحصل على قناتك جايه بشكل شرعي، مفيش عليها اي حاجه مخالفه من اي نوع. ولا التبادل عامل من عوامل النجاح، ولا شراء المشتركين عامل من عوامل النجاح، ولا شراء الساعات عامل من عوامل النجاح، ولا الشغل الفي بي ان وشغل الارباح عامل من عوامل النجاح. وكل ده بيأثر على قناتك بالسلب، وبيأثر على خوارزميات قناتك، وبيأثر على اقتراحاتك. وفي الاخر ترجع تقول اصل انا ما عنديش مشاهدات. كده كده مش هيجي لك مشاهدات من اي حاجه مخالفه انت بتعملها. ده غير ان شراء المشتركين اصلا بيتحط في سياسه يوتيوب او في ارشادات يوتيوب بمعنى اصح، بيتحط تحت سياسه التفاعلات الزائفه. سياسه التفاعلات الزائفه حرفيا كفيله ان هي تقفل قناتك على اليوتيوب. عايز اقول لك على حاجه، انت لو اشتريت ال1000 مشترك اصلا وجيت انت بعد كده لجأت طبعا انك تشتري الساعات، لان انت مش هتشتري 1000 مشترك وهتسكت، هتلاقي الموضوع حلو معاك وهتلاقي ان انت في ارقام بتزيد ارقام. وحط مليون خط تحت كلمه ارقام، لان دي حرفيا ارقام وهميه، انت بتزود مجرد رقم. هتيجي تشتري الساعات، ممكن تيجي تدخل قناتك بعد كده للانضمام الى برنامج شركاء اليوتيوب وتتفاجئ ان القناه اصلا طالعه من المراجعه، والقناه اصلا مرفوضه في برنامج شركاء اليوتيوب بسبب سياسه التفاعلات الزائفه. الموضوع ده لو كان بيمر زمان مع اليوتيوب وكان بيعدي كده، او بيمر مرور الكرام بمعنى اصح، كان بيعدي وخلاص. لكن
دلوقتي الموضوع ما بقاش بيعدي اطلاقا بسبب التحديثات اللي اليوتيوب بقى بيعملها، لان اليوتيوب في المنصه من 2020 لغايه 2025 اللي احنا هندخل عليها بيستهدف ان المحتوى بتاع منشئ المحتوى يبقى محتوى اصلي ومحتوى حصري بنسبه 100%. ده رقم واحد. وان اي تفاعل ناتج على القناه بتاعه منشئ المحتوى هو تفاعل حقيقي بنسبه 100%. طيب انا دلوقتي واحد انا مش عارف هشام دلوقتي اجمع المشتركين، تنصحني اعمل ايه عشان ابدا ان انا اجمع اول شرط من شروط تحقيق الربح وهو شرط ال1000 مشترك؟ وعشان تجمع شرط ال1000 مشترك اول حاجه انصحك بيها انك تبعد عن كل اللي انا قلته لك من شويه ده. دي الحاجه الاولى اللي انت لازم تحطها يقين جواك وتحطها في نفسك كده وانت بتبدا تنشئ قناه على اليوتيوب، انك ما تلجاش لاي حاجه من الحاجات دي. وهديك النهارده شويه نصايح تقدر انك تمشي عليها عشان تقدر انك تجمع ال1000 مشترك بطريقه صحيحه وبطريقه شرعيه. شرط ال1000 مشترك مش شرط صعب، بس شرط انك تمشي عليه بذكاء، تشتغل على القناه بتاعتك بذكاء، تعرف ان انت تجيب جمهور في قناتك بذكاء. اعمل الكلام ده ازاي؟ اول حاجه انت لازم تعملها قبل ما ترفع اول فيديو على قناتك وهي الخطه اللي انت حاططها لقناتك. يعني ايه يا عم هشام الخطه اللي انا حاططها لقناتي؟ الخطه اللي انت حاططها لقناتك ان انت مثلا تقعد مع نفسك كده قبل ما ترفع اول فيديو تقول والله انا الاسبوع ده انا هنزل لو نفترض 4 فيديوهات في الاسبوع. هي دي الخطه، خطه النشر، خطه نشر الفيديوهات على منصه اليوتيوب. اليوتيوب بيحب ان منشئ المحتوى يبقى منشئ محتوى منظم، عايز منشئ المحتوى يبقى منشئ محتوى متفاعل على قناته. اليوتيوب بيحب كده، بيحب ان هو يشوف منشئ المحتوى ده ان هو عامل خطة نشر لقناته. قررت انك ترفع في الاسبوع ده 4 فيديوهات يبقى لازم انك ترفع في الاسبوع ده 4 فيديوهات. قررت انك ترفع في الاسبوع ده 7 فيديوهات، يعني في الاسبوع 7 ايام ب7 فيديوهات تبقى ترفع في الاسبوع ده 7 فيديوهات، بس تستمر على كده. يعني بمعنى اصح كده انت بتشوف قدراتك في الاول انت تقدر انك تعمل ايه. والله حبيت انك تنشر فيديوهين، حبيت انك تنشر 3، حبيت انك تنشر 4، حبيت انك تنشر 7 في الاسبوع، مفيش اي مشكله اطلاقا، بس تستمر على نفس الخطه اللي انت هتحطها. ما ينفعش انك الاسبوع ده ترفع ولو نفترض 7 فيديوهات تيجي الاسبوع اللي بعده تروح رافع لي فيديوهين. انت كده بتهزر، انت كده حرفيا ما بتلمش اي مشتركين على قناتك. لان في حاجه انا عايز اقولها لك برضو بجانب خطه النشر، المشترك اللي بيشترك في قناتك اتاكد مليون في الميه ان هو اقتنع بالمحتوى بتاعك واقتنع باللي انت بتقدمه، وكمان عايز ان هو يشوفك. انت مش مجرد هو اشترك كده عندك وخلاص، لا هو عايز ان هو يشوفك في القناه، عايز ان هو يفضل ان هو متابعك بشكل مستمر. المشترك اللي بيشترك عندك ملوش اي علاقه بظروفك، المشترك اللي بيشترك عندك ملوش اي علاقه باي حاجه انت بتواجهها في حياتك، هو عايز ان هو يشوفك دايما، عايز ان انت تبقى متفاعل معاه دايما. فخطه النشر انت لازم تحطها قبل ما ترفع اول فيديو على قناتك. طيب في حاله لو انا دلوقتي عايز اعمل خطه نشر، ينفع ان انا اعمل خطه نشر؟ ينفع ان انت تعمل خطه نشر بس تستمر على الخطه اللي انت حاططها لنفسك واللي انت حاططها لقناتك، وهتحس حرفيا بالفرق في قناتك، سواء في عدد المشتركين، سواء في عدد الساعات، سواء في الاقتراحات من اليوتيوب، سواء في المشاهدات اللي هتدخل لك، سواء في الارباح لو انت قناتك مفعل عليها الربح. بس خلي بالك انا عايز اقول لك على حاجه، انت لما تحط خطه النشر انت مش هتحس بالفرق مره واحده. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مش من اول اسبوع هتبدا تحس بالفرق، لا هتحس بالفرق بس على المدى الطويل شويه، وانت ورزقك برضه في الاول وفي الاخر، بس مش هتحس بيه من اول لما انت تبدا ان انت تعمله. على الاقل ادي لنفسك 28 يوم او ادي لنفسك شهر وهتشوف الفرق عندك في الاحصائيات بتاعه قناتك اللي انت لازم انك تبقى متابعها بشكل جيد. ولكن الموضوع ده احنا مش هنتكلم عليه في الفيديو بتاع النهارده. نيجي على الحاجه الثانيه اللي برضه هتساعدك بشكل كبير جدا ان انت تلم عدد مشتركين كبير على قناتك وتحقق شرط ال1000 مشترك، وهي التخصص في المحتوى. التخصص في المحتوى ان انت ما ينفعش ان انت تبقى متخبط في المحتوى بتاعك، ما ينفعش ان انت تجمع على قناتك بين كل المحتويات. انا حرفيا بشوف قنوات على منصه اليوتيوب، حرفيا القنوات دي عامله شبه الكيس اللي انت تقدر انك ترمي فيه او تحط فيه اي حاجه. انا مش عايزك ان انت تعمل كده اطلاقا، لان الموضوع ده حرفيا سيء جدا. ما ينفعش يبقى المحتوى بتاعك كوره مع الربح من اليوتيوب مع طبخ مع فلوجات مع جيمنج. انت ايه اللي انت بتعمله ده؟ انت كده حرفيا بتقول لخوارزميات اليوتيوب، بتقول لها دمري نفسك ودمري اقتراحاتي، وبتخلي اليوتيوب اصلا ما بيعرفش هو يقترحك فين او يقترحك على مين. فالتخصص في المحتوى لازم بشكل كويس جدا انك تبقى متابعه في قناتك، وتحاول انك تشوف الحاجه اللي انت بتحبها والحاجه اللي انت بتعرف انك تقدمها عشان تقدر انك تقدمها في قناتك بشكل كويس. قررت المحتوى بتاعك يبقى محتوى طبخ، تمشي على المحتوى الطبخ. قررت ان المحتوى بتاعك يبقى محتوى تعليمي، تقدر انك تمشي على المحتوى التعليمي. قررت ان المحتوى بتاعك يبقى محتوى جيمنج، امشي على المحتوى الجيمنج. ما تنوعش في المحتوى، هيدمر اقتراحاتك. اقسم بالله اليوتيوب ما هيعرف
هيعرف يقترحك فين، وهتلاقي ان الاقتراحات عندك حرفيا غير ان هي ميته، ولكن هتلاقي نفسك ان انت بتاخد مرات ظهور في اماكن كتيره جدا، ولكن اصلا انت خسران نسبه النقر، ومفيش حد اصلا بيدخل على المحتوى بتاعك وبيدخل على قناتك بيشترك لك فيها، لان كل محتوى بيبقى له حاجه اسمها الجمهور المستهدف. الجمهور المستهدف الجمهور اللي انت بتستهدفه من خلال محتواك، الجمهور المهتم بمحتواك، هو ده الجمهور المستهدف. وتخصصك في المحتوى بتاعك هيساعد اليوتيوب ان هو يقترحك على قنوات المنافسين اللي هم اعلى بكتير جدا في المجال بتاعك. يعني اي واحد بيبقى له قنوات منافسه في المجال بتاعه، او قنوات بمعنى صح اللي هي بتقدم نفس المحتوى، ساعتها انت لما تخصص في المحتوى بتاعك بتعرف اليوتيوب او بتقول له اقترحني على قنوات المنافس، فساعتها انت كده بتلم جمهور مشترك ما بينك وما بين القنوات المنافسه، فهتبدا ان الاقتراحات بتاعتك تبقى ماشيه بشكل مظبوط، وهتبدا ان انت تجيب جمهور المنافس يبدا ان هو يشترك في قناتك، حتى لو هيتابعكم انتوا الاثنين او انتوا الثلاثه او ايا كان عدد الاشخاص اللي موجودين في نفس محتواك. ساعتها انت كده مستهدف جمهور، ساعتها انت كده اللي هيشترك عندك هيقدر ان هو اول لما انت تنزل فيديو هيقدر ان هو يتفاعل معاك، اول لما انت تنزل فيديو هيقدر ان هو يخش لك عن طريق الاشعارات، اول لما انت تنزل فيديو هيقدر لو شاف في الصفحه الرئيسيه يعمل لك نسبه نقر عليه، يعني يدخل لك عليه من خلال الصفحه الرئيسيه. كل دي عوامل من عوامل النجاح، وعوامل من عوامل ان انت تقدر تجمع 1000 مشترك بسهوله. ندخل على الحاجه اللي بعد كده وهي اقتباس الافكار. ايه اقتباس الافكار؟ اقتباس الافكار بمعنى اصح ان انت اول لما بتيجي بتبدا على منصه اليوتيوب، اول لما بتيجي بتفتح قناتك، انت دلوقتي مثلا مش عارف انك تجيب فكره، او بمعنى اصح نزلت اول فيديو، تاني فيديو، تالت فيديو، بعد كده لقيت عندك شح في الافكار، لقيت عندك حرفيا انت مش عارف تجيب افكار منين، تقدر انك تدخل على قنوات المنافسه او القنوات اللي في نفس محتواك، تقدر انك تاخد منها افكار، ولكن على شرط تقدر انك تاخد منها الافكار دي انت تشتغل على الافكار دي بنفسك وباسلوبك وبطريقه تقديمك وبطريقه مونتاجك، وتضيف كمان عليها، يعني تحاول انك تاخد الفكره منه وتحاول انك تطورها. محدش يقول لي اصل ده تقليد، لان ده مش تقليد اطلاقا، كل واحد في المحتوى بتاعه بياخد افكار من غيره، الموضوع ده مفيش فيه اي مشكله على الاطلاق، وكلنا حرفيا بنعمله، ولكن ما بناخدش مثلا الحاجه زي ما هي، لا بناخدها بنطور عليها، بنقدر ان احنا نقدمها باسلوبنا وبطريقتنا وبمونتاجنا، وبنضيف كمان على الفكره بتاعته، او بنشوف الفكره بتاعته ماشيه ازاي وبنقدر ان احنا نطورها ونضيف عليها من خلال معرفتنا بالفكره دي، او من خلال معرفتنا بالحاجه اللي احنا بنقدمها. واضافتك على فكره ممكن تكون عن طريق حاجه معينه في المونتاج، اضافتك ممكن تكون عن طريق حاجه انت بتقولها، اضافتك على فكره ممكن تكون من طريقه اسلوبك ومن طريقه تقديمك، فهي دي الاضافه اللي انا بتكلم عليها. فاقتباس الافكار دي حاجه مهمه جدا انت لازم ان انت تعملها، لان برضو انت كده بتعرف اليوتيوب ان انت عايزه ان هو يقترحك على قنوات المنافس، فلما تبدا تقترح على قنوات المنافس هتبدا انك تاخد ظهور عنده، فاللي مهتم بالمحتوى بتاع المنافس لو شاف المحتوى بتاعك وعجبه ساعتها هيقدر ان هو يشترك عندك بدون اي مشكله اطلاقا. وتعالى ندخل على الحاجه اللي بعد كده وهي التسويق للمحتوى. التسويق للمحتوى عامل مهم جدا عشان تقدر انك تجيب بيه مشتركين. يعني ايه هشام التسويق للمحتوى؟ يعني انك تنشر الفيديوهات بتاعتك على مواقع التواصل الاجتماعي، تشوف مثلا انت عندك ايه من مواقع التواصل الاجتماعي، عندك انستجرام، عندك فيسبوك، عندك تيك توك، تقدر انك تنشر الفيديوهات دي على مواقع التواصل الاجتماعي، سواء بقى انت هتاخد مقاطع صغيره من الفيديوهات دي وهتنشرها على مواقع التواصل الاجتماعي، او هتنشر مثلا ستوري ولو نفترض على الانستجرام او التيك توك او حتى على الواتساب للينك للفيديو بتاعك ويقدروا الناس يدخلوا لك منه. كل ده عامل من عوامل النشر وعامل من عوامل التسويق للمحتوى. طيب يا هشام ده مش غلط؟ لا مش غلط اطلاقا، لان اليوتيوب اصلا بيحب ان انت تجيب له جمهور من بره، بيحب ان انت تستقطب له جمهور من المواقع بتاعه التواصل الاجتماعي المنافسه لليوتيوب. دي كلها بتعتمد على مصادر الزيارات، لما يلاقي ان في مصادر زيارات جايه من مواقع تانية ساعتها حرفيا هو هيحبك جدا وهيحب قناتك جدا، لان انت كده بتجيب جمهور من بره له. فاهتم بموضوع ان انت تنشر الفيديوهات بتاعتك على مواقع التواصل الاجتماعي بكل الطرق الممكنه. الحاجه الاخيره اللي انا عايزك ان انت تعملها وعايزك برضو انك تهتم بيها، ودي هتيجي باستمرارك على انشاء المحتوى، وهتيجي بخبرتك في اليوتيوب، وهتيجي بان انت كل يوم بتفكر في افكار جديده. ايه هي هشام الحاجه دي؟ وهي التطور. لازم انك تبقى متطور، ما ينفعش ان انت اول فيديو على قناتك ما ينفعش الفيديو العاشر يبقى زي اول فيديو، انت كده ما بتعملش اي حاجه اطلاقا، انت كده هتخلي المشاهد يمل منك وهتخلي المشترك يمل منك، وممكن كمان لو هو اشترك او اقتنع بفيديو قبل كده انت كنت ناشره واشترك لك من خلال الفيديو ده، ممكن لو لقى ان انت ماشي على نفس الريتم او ماشي على نفس النهج ممكن حرفيا ان هو يلغي اشتراكه في قناتك خالص. فما تعرضش نفسك
نفسك لكده، وحاول ان انت تبقى متطور. مش هقول لك ان انت تبقى متطور في يوم وليله، محدش بيتطور في يوم وليله، بس على الاقل طول ما انت ماشي حاول ان انت تبقى متطور في المحتوى بتاعك. تطور بقى في اسلوبك، تطور في شخصيتك، تطور في طريقه تقديمك، تطور في اي حاجه في الاستوديو مثلا بتاعك، تطور مثلا في اضاءه، تطور مثلا في لون حيطه، تطور في اي حاجه. حاول ان يبقى التطور تطور المشاهد يحس بيه، يحس حرفيا بالفرق. ممكن يبقى التطور بسيط بس يفرق حرفيا مع المشاهد جدا، لان المشاهد دلوقتي حرفيا في 2025 المشاهد بقى ذكي وبقى عنده وعي بشكل كبير جدا. ولاحظ اصلا ان انت داخل في المجال ده فيه حرفيا فطاحل، وفي ناس كبيره جدا وناس اساميهم كبيره جدا وناس حرفيا سايبين اثر عند منشئين محتوى كتير. فانت لو ما ضفتش على محتواك وما اتطورتش في محتواك وحاولت ان انت توصل للناس دي، حرفيا انت كده ما بتعملش اي حاجه، ولا بتجذب مشاهدين ولا بتجذب مشتركين ولا بتعمل اي حاجه اطلاقا. فتطورك في انشاء المحتوى عامل كبير جدا من عوامل نجاحك على منصه اليوتيوب. حاول ان انت كل فتره حاول ان انت تطور من نفسك في حاجه، حاول ان انت كل فتره ان انت تعمل حاجه مختلفه في المونتاج بتاعك المشاهد حرفيا يحس بيها. ومع الوقت هتبدا ان انت حرفيا تطور بقى في معداتك، تطور في المكان اللي انت بتصور فيه، تطور في الجهاز اللي انت بتمنتج عليه ايا من كان. بس كل الكلام ده بيجي مع الوقت. ولكن اللي انا عايز اقوله لك، ما تحاولش ان انت تبقى واقف في مكانك، لان الموضوع ده مش صح اطلاقا. وخليك عارف في نهايه الفيديو ان اي واحد منشئ محتوى لازم يسيب اثر في منصه اليوتيوب، لان الموضوع ده هيبقى دايم. الموضوع ده بمعنى اصح انت ممكن تسيب الدنيا وتمشي، ولكن فيديوهاتك هي اللي تستمر على منصه اليوتيوب، والناس تفضل تشاهدك والناس تفضل ان هي تتفرج عليك. اهتم بكل العوامل دي وحرفيا هتجمع 1000 مشترك بطريقه سريعه جدا وبطريقه كويسه جدا وبطريقه كمان شرعيه. وما تلجأش للحاجات اللي انا قلت لك عليها في اول الفيديو، لان دي مش عامل من عوامل النجاح اطلاقا. عندك دلوقتي اي استفسار وعندك اي سؤال، انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك او شير سبسكرايبك، اشوفك الفيديو الجاي. سلام.